متمرد على قادة وساسة الجيش الفاسدين وشرذمة فلول الكيزان النقيب سفيان محمد زين بريمة. نحن بنرحب بالأخ والقائد والبطل والشجاع الجنرال جلحة موسى رحمة الله بقدومه للخرطوم، وإن شاء الله حيكون ال finish بتاع قادة الجيش الفاسدين وشرذمة فلول الكيزان بواسطة قوات التي لا تعرف الرحمة ولا الشفقة. اتفضل اخونا الجنرال. تسلموا كثير. رسالتنا للشعب السوداني وتحية للقياده العامة لقيادتنا هنا في قيادة الدعم السريع من المشير محمد حمدان دولة موسى رئيس مجلس السيادة، وهم ماخذين وسام الشجاعة من المشير لاخر جندي. انا يا جماعة جينا ناس حرقينا نطفق الناس، ما عندنا اي حاجة، محل وصلوا لنا. طيب محل وشك الفاضي نفرشك والله، نجي نضربك في عمق دارك ما كانت قوتك. الله اكبر. واتمنى تكون رجال تمرقوا برا زي ما انا تقول جل حشيد بين انا جيت قنقر حديد رجاله رجال حمرة عين، وانا مشيت في شارع الجزيرة ده حمرة عين ونداير كويس محلك وصلوه كانوا والله سلطة ما برا اركبكم بس سلطة اجيكم بعديل الطيران قدام يمكن شايفيني ما بشوف والملائكة بشوفوا معرص النفوذات شايفيني، لكن الكيزان والله محل ما نلقاك نفرشك في عمق دارك. كلام خطوا في راسكم كويس، ونحن جاهزين جيناكم بالجيش جرار والله قوة لا يستهان بها، ودايرنا نمرق برا ميكا والمرة. انا ما راكدين خلف الكواليس، انتوا هسه قاعدين خلف الجدار وراسين عيال الناس خاطينهم جذور وخاطينهم دروع بشرية. الان نحن في الميدان وجينا قنقر ناس حرب حديد. لكم الف تحية وتحية لاخونا الناس سفيان والآية قرشطه ولكل الاشاوذ والقادات في الدعم السريع واخواننا في التدخل السريع والفخ السريع، وعندنا قوات المهام الخاص في الدعم السريع، يعني وقوات جوج وماجوج، يعني ده خمس قوة لهم الف تحية. مرحب بك داخل قوات الدعم السريع، والتحيه للسيد المشير محمد حمدان دقلو قائد قوات الدعم السريع، وتحية لكل قوات الدعم السريع، وتحية خاصة من القلب الى القلب الى اشاوذ قوات الدعم السريع في كل ولاية الخرطوم وفي ولاية دارفور خاصة. الله اكبر، ونصر او شهادة ان شاء الله. ابطال قوات الدعم السريع، العزة لكم والنصر قريب ان شاء الله، كلنا في قلب واحد جاهزين سرعة. النصر جاء، النصر حق شنو اننا انتصرنا. الناس مفهومه يا جماعة، الناس جرت انقاس لقينا برهان ولا لقينا ياسر كاسات ولدنا ذات كباشي ما لقينا، هسه قال خلي حيان ودم انتهى دارين نعالجه وذاته ما لقينا. الله واحد كباشي انت ما تعرف ما تخاف، تعال اظن ده اخوانك الشينين زمان وريناك الناس ما تتبعهم ما تتبعهم، شغلك مريض والبانجو حقك ده ما نفع، كان بتضرب صح كان عرفت الحاصل. تعال نحن نفتش القطط الصومالي هسه جرى دنقاس ونحن جينا قنقر، هي زول الطيران والهاونات والمسيرات اهلا فيها، وانت تتحمل الصواريخ حقتنا عبر القارات والمطلوقه غير موجهة والموجهه. والف سلام.